السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 24 بارتي 24 من سلسلة شروحات المادة ديال لا كونتابيليتي أناليتيك الخاصة بالسيمستر 3. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غنكمل لكم ليكسبليكاسيون ديال لي كو فاريابل. شفنا في الفيديو الماضي لا ستركتور دي كيفاش كنديرو لو كونت دو ريزلتا ديفيرونسييل، وشرحت لكم لا مارج سور لو كو فاريابل وشنو هو لانتيري من الكالكيل ديالها. دابا ان شاء الله غنخدموا واحد الاكزرسيس ابليكاسيون في الطابلو ولا في الكونت دو ريزلتا ديفيرونسييل باش نشوفوا كيفاش كنحسبوا لا مارج سور كو فاريابل، كيفاش كنحسبوا لو ريزلتا اكسيتيرا. دونك عندنا واحد une entreprise fabrique et distribue un produit dans les conditions qui suivent. Donc la production 2800 unité. Donc واحد l'entreprise كتنتج واحد البرودوي ب 2800 unité. Le prix de vente unitaire 500 درهم par unité. Coût variable 300 درهم par unité. Donc كل unité كنخسروا عليها 300 درهم وكنبيعوها ب 500 درهم. Les charges fixes, donc ce sont des charges fixes totales. Par contre, parce que on a dit que les charges fixes ne dépendent pas de la quantité produite. Donc sont indépendants de la quantité produite. يعني لي شارج فيكس راه ما عندهمش علاقه بلي كونتيتي برودويت. دونك حنا عطينا توتال. باغ كونطخ ان لي كو فاريابل كيتغيروا مع لا كونتيتي برودويت. دونك هنا عندنا واحد الغومارك، لي كونتيتي برودويت سون ميم لي كونتيتي فوندي. يعني هاد 2880 يونيتي راه نفسها هي اللي تنتجات، نفسها هي اللي تباعت. دونك الكيستيون بريزونتي لو كونت دو ريزلتا ديفيرونسييل. دونك غنديرو طابلو دو كونت. اول حاجه قلنا كنبداو بها كنبداو بالشيف دافير. الشيف دافير بيان سور خصو يكون اور تاكس. يعني باغ اكزومبل الا عطاونا لي فونت بتي تي سي، دونك خاصنا نحولوها لاور تاكس. دونك الشيف دافير هو لا كونتيتي فوندي في البري دو فونت انيتير. الى رجعنا لي دوني ديال ليكزيرسيس عندنا لا برودكسيون 2800 unité هي نفسها لا كونتيتي فوندي 2880 unité. البري دو فونت انيتير هو 500 درهم لينيتي. دونك نجي نديرو الكالكيل 2880 مضروبه في 500 عطاتني 1,440,000 درهم. دونك هذا كيمثل 100%. توجور في البورسونتاج الشيف دافير كنعطوه 100%. ابري كنحسبو التوتال ديال الكو فاريابل. الكو فاريابل هما الكونتيتي فوندي، كنحسبو شحال لي كو فاريابل ديال هاد لي كونتيتي اللي تباعت. دونك شحال بعنا في الكونتيتي؟ بعنا 2880 انيتي. شحال الكو فاريابل ديال انيتي وحده؟ الكو فاريابل ديال انيتي وحده هو 300 درهم. دونك التوتال دي كو فاريابل هو 2880 مضروب في 300. دونك عطاتني 864 الف درهم. دونك 2880 في 300 درهم 864 الف درهم. دونك هاد الكو فاريابل شحال كيمثل بورسونتاج، شحال كيمثل من الشيف دافير. دونك كيفاش كنديرو؟ كنشدو هاد 864 الف كنقسموها على 1,440,000 درهم. توجور كنشدو الكو فاريابل كنقسموه على الشيف دافير. دونك كنضربو في 100. دونك 864 الف مقسوم على 1,440,000 مضروب في 100 كتعطيني 60%. دونك يعني ان التوتال ديال الكو فاريابل كيمثل 60% من الشيف دافير. ابري كنجيو كنحسبو لا مارج سور لو كو فاريابل. لا مارج سور لي كو فاريابل هو الشيف دافير موا التوتال ديال الكو فاريابل. دونك 1,440,000 درهم ناقص 864,000 درهم كتعطيني 576,000 درهم. دونك كيفاش كنحسب البورسونتاج ديالها؟ كنشد ميم شوز، كنشدو هاد 576,000 درهم كنقسموها على شيفر دافير 1,440,000 درهم. دونك 576,000 درهم مقسوم على 1,440,000 درهم كنضربوها في 100 كتعطيني 40%. دونك لا مارج سور لو كو فاريابل كتمثل 40% من الشيفر دافير. ابخي توتال دي كو فيكس توتال دي كو فيكس غنرجعو للتمرين. لي كو فيكس هما لي شارج فيكس التوتال ديالهم فيه 200,000 درهم. دونك لي كو فيكس 200,000 درهم. دونك كيفاش كنحسبوا البورسونتاج ديالها؟ ميم شوز، كنشدو هاد 200,000 درهم كنقسموها على الشيف دافير 1,440,000 درهم كتعطيني 13.89%. دونك 200,000 مقسومه
على 1,440,000 درهم مضروب في 100 كتعطيني 13.89. واخر حاجه كنحسبوا لو ريزلتا. لو ريزلتا هي لا مارج سور لو كو فاريابل موان توتال دي كو فيكس. دونك لا مارج سور لو كو فاريابل 576 ناقص 200,000 تعطيني 376,000 درهم. دونك هذا هو لا ريزلتا. وكيفاش كنحسبوا البورسونتاج دو ريزلتا؟ كنشدو 376,000 كنقسموه على 1,440,000 وكنضربو في 100. دونك 376,000 مقسوم على 1,440,000 مضروب في 100 كتعطيني 26.11%. دونك يعني ان هاد شيفر دافير، هاد لي فون ديال لونتربريز اللي كيقدروا ب1,440,000 درهم فيهم 60% ديال لي كو فاريابل، 13.89% ديال لي كو فيكس، و لو ريزلت اللي كتربح لونتربريز يلاه 26.11%. دونك هذا هو لانتربريتاسيون او الكومونتير ديال هاد لي ريزلتا اللي خرج ليا. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنهضر لكم على لو سوي دو رونتابيليتي او لو بوان مور، كيفاش كنديروا الجرافيك ديال لو سوي دو رونتابيليتي.